السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم مع شركة الهاشم للتسويق العقاري بشاطئ النخيل العجمي الكيلو 21. إن شاء الله معانا عرض اليوم شقة بالدور الثاني علوي. شقة بالدور الثاني علوي، تاني تقاطع من البحر مباشرة، تصلح للسكن والمصيف والاستثمار العقاري. مساحة العقار 324 متر على الشقتين. بسم الله. واجهة العمارة على شارع رئيسي 15 متر. مدخل العمارة، الدور على شقتين، شقة الجار. بسم الله. مدخل الشقة، ريسبشن كبير 3 قطع، تشطيب راقي جدا، جبسن بورد، تشطيب هادي وجميل. إن شاء الله ربنا يبارك لصاحب النصيب. شقة تصلح للسكن الدائم والمصيف والاستثمار العقاري، على بعد خطوات من الشارع الرئيسي بجوار البحر مباشرة. ما شاء الله، تشطيبات راقية جدا. عمارة مرخصة ليس عليها أي مديونات ولا مصالحات. مدخل البلكونة، بلكونة كبيرة ما شاء الله بطول 6 متر، تشطيب راقي جدا. الريسبشن من الزاوية التانية، ريسبشن كبير قطعتين، تشطيب راقي جدا، تشطيب جبسن بورد. ربنا يبارك لصاحب النصيب. مطبخ مقفول. الشقة بالكامل كلها ألمنتان. طريقة توزيع للغرف. أول غرفة نوم إن شاء الله غرفة كبيرة، تشطيب جبسن بورد. غرفة نوم تانية، تشطيب راقي. غرفة نوم تالتة، حمام كبير سوبر لوكس. إليكم التفاصيل بالكامل. شقة بالدور الثاني علوي، مساحة الشقة 130 متر صافي، مكونة من 3 غرف نوم، ريسبشن قطعتين، مطبخ مقفول، بلكونة كبيرة، حمام. مسجلة بجميع القوات المسلحة، عداد مياه وعداد كهرباء، حصة في الأرض 1/12. سعر الشقة 380 ألف كاش، والسعر قابل للتفاوض. رجاء الاشتراك في القناة ليصلك كل ما هو جديد. شركة الهاشم للتسويق العقاري بشاطئ النخيل العجمي الكيلو 21.